دابا اجي نحسبوا انا وياكم هذا الرزق اللي حاطه هنا باش نحقق l'objectif. صراحة الله انا راني عارفه شحال، ما نكذبش عليكم، حيت انا تعرفت شحال عاد باش يعني عرفت الحمد لله انني قادرة نحقق الهدف ديالي. وكنتمنى يا ربي هاد ال cuisinière اللي هاد l'objectif ديالي نقدر نحققه يعني بهاد الثمن اللي جمعتهم يكون شي اكثر هكا باش ما نضررش. المهم البنات شحال عندنا هنايا، شوفوا الحساب اللي غندير معاكم. بسم الله، ها واحد، نزلوا الزرقاوات، ها جوج، ثلاثة، ربعة، ها هي خمسة. عرفتي نعطيهم ليه يقول هادو مالها جايبه ليا هادشي مكمش، ما يفهم والو. وراه مده طويلة يا البنات باش جمعت هادشي، راه ماشي ساهله البنات، راه ماشي ساهل. راه بنادم عند بالو داكشي كيدار بالساهل، كتجي ساهله، راه مده طويلة فعلا. وشحال من حاجة خاصاني وكنقول لا خاصني نحقق الهدف ديالي، ما يهمش يعني نصبر نحقق بعدا هذا الهدف، حيت هذا الهدف مهم بالنسبة ليا بزاف، وانا اللي كنعرف المعاناة. يعني حتى حد معايا يحس بيك غير اللي في الكوزينة، هي اللي عارفه المعاناة اللي كتعاني من ناحية الفران صغيور وكيكون الطياب وكذا، يعني كنلقاو صعوبة صراحة الله. وانا اصلا دابا تخسرات ليا الزاجه ديالو، غنشارك معاكم ال plaque ديالي كيف ولات، غنشارك معاكم الفران كيف ولا، تشوفوا بعينيكم. يعني راني صبرت بمعنى الكلمة، صبرت الحمد لله اللي سيدي ربي عطيني هذا الصبر، كنحمد الله وكنشكره الصراحة. وشوفوا يا البنات ما تحضروش هي صداقه، صداقه راه مهمة يا البنات، غا درهم غا جوج دراهم اللي قسم الله، الصداقة راه هي السر، راه هي من احد الاسرار، الصداقة راه زوينة بزاف اللي قسم الله. المهم البنات اجي نحسبوا شحال عندنا هنايا. شوفوا هاد الفرقاوات هادو بسم الله كمشين ولاو مدايرين. بسم الله، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ها هي 1000 درهم. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، هي 1000 درهم. شوفوا الحساب اللي كندير أنايا، مهم الحساب اللي كيخرج صحيح، هذا هو المهم. حسبوا 100، 200، 300، 400، 500، 600، 700، 800، 900، 1000 درهم. شحال البنات؟ يلا قولوا لي شحال في les commentaires. يلا نشوفكم واش مركزين ولا غا كتفرجوا فيا بالعقل. الحمد لله والشكر لله، صراحة كنحمد الله ونشكره على هادشي اللي وصلت ليه بعدا. الحمد لله هذا هدف وشاركته معكم باش تعرفوا بلا انني راني صادقة معاكم، راه كنقول لكم اي هدف حققته غنشارككم معاكم. راه هادشي اللي كاين البنات، هذا هو الواقع، وهذا هو الواقع اللي كنشارك معاكم. هادشي راه ماشي في 4 شهور ولا 5 شهور ولا 6 شهور، راني صبرت بمعنى الكلمة.